السلام عليكم البنات. اليوم جيتكم ان نوفيل فيديو اللي حنوريكم فيها كلكو بواط دو فارا بوبيير اللي تقدر تديهم اي وحده عروسه ولا اي وحده راهي حابه مكياج بسعر معقول وبكاليتي نقدروا نقولوا مليحه فوق المتوسط. اذا هنا جبت لكم مكياج تاع ريفولوشن. حنبداو بهاد لاكام اللي هي I love Revolution. يشبهوا دي باغ دو شوكولا جايين هكذا. كاين بليزيور كولور، يعني هادية كاين في الغاز كلار، كاين في الغاز فونسي. هنا هادية لابواط ديالها جايه كيما هكا. حنفتحها لكم باش تشوفوا الداخل واش فيها كون كولور. هادوما لي طون جايين رايحين في الغاز كما نشوفوا، غاز فيها الدوري، فيها المارون، فيها السومون، فيها لو بلون، وكثرتها رايحه في الغاز على حسب لابواط تاعها. كما قلت لكم كاين هاديه ان غاز جايه كيما هكذا لابواط ديالها. هادوما البري تاعهم يتراوح من هكاك 200 حتى 240، يعني كل حانوت كيفاش يبيعها. هذه بالتاكيد كي تكون اوريجينال. انا جو بريفير كما دي مارك هكا نشرو اوريجينال خير من نشرو كوبي. اذا عندنا هاد لا كولور دوزيام جايه في الغاز فونسي، جاي كيما هكا داخل. الباكاجينغ تاعهم بزاف شباب، وميم داخل بيغمونطاسيون تاعهم روعه. هنا كيف رايحه في الغوز فونسي، رايحه تاني في المارون. هنا هاد فاش يعجبوني هاد لي باليت سكو فيهم لي زيريزي وفيهم لي مات. هاد الثانيه كاين هادية في لو جان، جاي هكا داخل. شوفوا الداخل كيفاش جايه. اذا هنا لي كولور واش عندنا في الكروفيت، عندنا في لو كري، لو بلون، لو سومون، جون. لي كولور تاعهم بزاف بيغمونطي وبزاف شابين. عندنا كاترين بواط اللي جايه هكا مارون. داخل واش حنلقاو فيها؟ هاني داخل حنلقاو فيها بوكو بلوس لي كولور اللي رايحين في المارون كما راكم تشوفوا. هنا عندنا مارون شوكولا، هنا عندنا كروفيت، عندنا لو بيج، عندنا هنا بيج ان بو فونسي، هنا عندنا مارون ايريزي، عندنا لو بلون كما راكم تشوفوا. هادوما اللي يحبوا الكترة يماكيو بالمارون. وعندنا اخر وحده في هاد الموديل اللي جايه هكذا. هذه كيفاش جايه بزاف شابه بريزونطابل، سورتو الوحده اللي تديها في الجهاز. الداخل كيفاش تجي هكذا، فيها لي كولور بين الغاز مارون، فيها بريك، وفيها كما قلت لكم لي مات ولي زيريزي. هنا فيها بانسو راكم تشوفوا، هنا ان بانسو. هاد لي باليت كامل فيهم مرايا، يسمى متحقوش مرايا، بزاف براتيك. هنا برك هذه فيها حاجه زياده، فيها هاد لا بودر جايه بيج، تقدروا تستعملوها كوم اون باز لا بوبيير ديالكم، وهذا تقدروا تستعملوها سوا كوم فارا بوبيير و بيان تقدروا ديروها كيما هايلايتر. بزاف بيغمونطي، هايل لا كولور تاعو بزاف شابه. دوكا كملنا من هذا الموديل. دوكا نحط دوك موديل توجور نقعدوا فيه. ديزولي مازال قالت لي وحده هي هذه لابواط تاعها.
بزاف شابه تحبل هكذا. وهاي لك الداخل كيفاش تجي. لي كولور اللي تلقاوهم لداخل تلقاو بوكو بلوس في المارون، في البريك هنا فيها لو نوار، هنا فيها هاد لو فير بزاف شباب. وكيف هذه فيها زوج هذوما الطوال كما قلت لكم، تقدروا تستعملوهم سوا هايلايتر ولا فار بوبيير، الزوج يمشوا. هاي كيفاش تجي بزاف شابه. بون دوكا كملنا مع هاد موديل تاع شوكولا. واحد دوطخ موديل توجور نقعدو في لا مارك ريفولوسيون. عندنا هاد لا باليت بزاف تساعد وحده عروسه اللي حابه تختصر عليها ولا تنقص عليها المصروف. علاش؟ خاطش الداخل فيها شحال من حاجه في باليت وحده. تشوفوا واش نقصد، فيها بزاف عفايس. والداخل هاي كيفاش تجي كي تحلوها. شوفوا واش تلقاو. هادي هنا تلقاو عندكم برونزر، هنا تلقاو بلوش، وهنا تلقاو لايلايتر. ديجا عندكم 3 شوز بلوس عندكم هاد لي فار بزاف شابين بزاف بيغمونتي. عندكم في المات هادو عندكم 6 مات وعندكم 3 غيزي. فوالا بيان سور فيها مرايه. دو بريفيرونس تشرو باليت اللي فيها مرايه باش هكذا ما تعذبكمش، ما تقعدوش شادين لا باليت ومرايه و ميم طون راكم تماكيين. وهذه كيفاش تفتح، شوفوا هكا شغل فيها تكير تتغلق بزاف شابه. هذه البري تاعها والله ما على بالي اكزاكتومون شحال، مي تدور ابوبري في 2500 250 الف. تاني عندنا هذا الموديل توجور تاع ريفولوسيون. راني نوريكم لي بواط باش اونكاو وحده هاكش ما عجبتهاكش باليت حبيت تشريها من برا حتعقلها. وحتى في الداخل ابوبري واش فيها لي كولور. هذه هكا تجي الداخل لا باليت. فوالا هاي كيف جايه، فيها دي كولور مات وفيها دي كولور إيريزي. توجور فيها مرايه. فوالا كيف جايه. ندوز الموديل واحد اخر. هذيك توجور البري تاعها ابوبري سي 2500. تقدروا تلقاوها شويه اقل، تقدروا تلقاوها شويه اكثر. هذه البري تاعها ابوبري 230. هذوما اللي يحبوا لي كولور اللي رايحين بوكو بلوس في الغاز، خاطش الكتره فيها لو غاز. هاني كاش جايه. هنا فيها لي فار ديالها كبار وهادوما صغار، فيها المات وفيها لي زيريزي بيان سور. فوالا هنا حنروحو لهاد لا باليت اللي هي لا سوفيكس. هذه لا باليت بزاف شابه وننصح بها شحال من عروسه، خاطر فيها بليزيور كولور والبري تاعها ابوردابل. هاي كيف جاي الداخل. فوالا فيها 14 لون. عامليك لي كولور اللي فيها. هنا فيها لو بلون، عندنا لورانج، الغوز، فيولي، لو فير، لو بلو، لو نوار، وفيها مات وفيها لي زيريزي. بزاف شابه هاد لا باليت. هكا ماهيش تبان بزاف، مي لو كان تشوفوها قدامكم راح بزاف تعجبكم. شوفوا نقرب لكم. فوالا هذه لو بري تاعها سي 2500 2400.
عندنا هاد لا باليت فيها 30 كولور ننصح بها بزاف العرايس خاطر فيها بريسك كاع لي كولور اللي نسحقوهم في الماكياج بلوس فيها دي كولور irisées et des couleurs mat. Voilà كيفاش جايه فيها بريسك كاع لي كولور. Voilà le noir, le violet, le vert, le bleu, le blanc كلش. بلوس فيها هنايا ان بتي بانسو. هادي البري تاعها ولا ما بالي اكزاكتومون مي تلقاوها الدور بين 250 و 280 en tous les cas ما ديباسيش 3000 دينار. بون هادوما اللي قعدولي البري تاعهم ابوردابل على اللي كنت نوريهم لكم من قبل مي لا كاليتي ماشي كيف بيان سور الاخرين لا كاليتي تاعهم كتر ils sont plus pigmentés. هنا عندنا هادوما ايكونيك برو 1 هذه كيفاش جايه هذه جايه من بتيت باليت هذه صغيره بارابور الاخرين لا بيغمونطاسيون تاعها مليحه فيها لا بروميير لين كاعيتك مات لا دوزيام سيتي سيريزي بلوس هنا فيها ان بانسو في دو كوتي في هذا بلا هذا جاي هكا فوالا كما عندنا الايكونيك برو 1 عندنا الايكونيك برو 2 لا باليت لا كولور تاعها نوار فوالا و لي كولور ديفيرون على الاخرى فوالا هادي لي بلو فاريي فيها لو بيج فيها هنايا violet فيها لو بلو فيها لو gris toujours la première ligne c'est des mat ou deuxième c'est des irisés voilà وعندنا هذا الموديل بون هنايا ما قلتلكمش ابري لو بري تاع الايكونيك برو 1 كاين 150 حتى 180 كل واحد كيفاش يبيعها. بون عندنا هاديه لو بري تاعها بين 180 حتى 200 الف. هنا ديت لكم كوم اكزامبل عندي هذه متوفره مي هاد لي باليت فيهم بلوزيور موديل حتى تحيروا واش تخيروا كاين بزاف كل وحده على حساب الكو تاعها وهي واش تحب. كما دي فيها دوري فيها لارجون فيها مارون غري وعندنا تاني هاديه هادي دا ابوبري 150 هادي واش نلقاو فيها 9 لي فارابوبيير هادي بزاف شابه سورتو اللي يولموهم لورانج فيولي على حسب واش فيها دوري ونلقاو فيها هنا دو زايلايتر كما قلت لكم 9 فارابوبيير لي فار فيها لي مات وفيها لي زيريزي راكم تشوفوا هادي لا بيغمونطاسيون تاعها بزاف شابه هادي كيفاش دايره. اخر حاجه في ريفولوشن يقعدوا لنا هاد البيضات صغار هما صغار ومحاينهم كبار. بون هادو ما فيش ملاح اللي زعما تروح فواياج تحب تدي وبيان سور تكون ماشي بزاف تماكي خاش ما فيهمش حاجه كبيره مي خفاف ما يدوش بلاصه ولا اوفرير تقدري تديها ان كادو. هادو ما البري تاعهم 150 160 يكونوا اون بروموسيون يكونوا 100 120 للداخل. بون هادو ما فيهم بليزيور كولور. انا هنا ديت لكم اكزامبل لا بواط تكون فيرت كاين بليزيور كولور كما قلت لكم كي تحلوها ديال شغل بيضه. فوالا فيها 5 فارابوبيير هنا فيها 4 إيريزي وغير هذا راهو مات. فوالا هنا كل ما تبدل لا كولور تاع لا بواط يتبدل لي كولور تاع لي فار و تاع لي زايلايتر. هنا كاين دو زايلايتر هذا جاي في الدوري وهذا جاي شغل في البلون. فوالا قلتلكم صغيره ومحينها كبار. دوكا كملنا مع ريفولوشن على لي فارابوبيير.
قعدوا لي هنا نوري لكم تارت كما على بالنا صح لي بري غاليين، مي كاين دي جون اللي يقدروا يشرو بهاد لي بري ويدا يقدروا على جلاله، سورتو وحده عروسه تدي وحده معاها فطروس وحا تلقاها، سورتو العراس خير من تروح تشقى الحفافه وبالك ديرها عفسه اللي ما تحبهاش، وحده اللي قادره تشري وتعرف تماكي على جلاله، واللي ما تعرفش تتعلم. فوالا هالك الداخل توب تحفه بزاف شابه، ديجا لا بواط تهبل والداخل جايه كيما هكا. فوالا لي كولور تاعها بزاف شابين ينطقوا. فوالا يبان لكم نورمالمون يبان لكم هادو كي تشوفوها قدامكم حاجه واحده اخرى بزاف شابه. كاين هاد لو موديل تاع تحت، هذا انفستيسمون شباب وحده اللي قادره تشري اون باليت تحت. لو بري تاعها بين 4800 حتى 480 حتى 550. لا ما على بالي اكزاكت، دوكا لي بري كل خطره راهم يبدلوا فيهم بيان سور. هذيك تكون اوريجينال، اللي حبيت تجيب كوبي ولا ما على بالي شحال. بون هذا دوزيام موديل اللي حنوري لكم تي هذا نوار تحت برو، والداخل هاي كيفاش تلقاوها. فوالا هذه ثاني لي كولور تاعها بزاف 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 شابين، لي حبابسه ان بو بلو كلير بارابور الاخرى. هذه فيها لو نوار، فيها مارون، فيها لو روز، فيها فيولي اكسيتيرا، وفيها هاد لو كوتي كامل سيتي مات وهادوما سيتي سيريزي. شوفوا هاد لا كولور شحال تهبل بزاف شابه. الوغ في هاد لا بارتي حنوري لكم لي زايلايتر اي لو كونتورينغ. هنا توجور لا مارك ريفولوسيون. عندنا هاد لا بواط مونو فيها اون سول كولور اللي رايحه في الغاز، هكا يتبان لكم كروفيت، مي كي تابليكيها على لابو تخرج شغل غاز تري كلير بزاف شباب وبزاف بيغمونتي. البري تاعها ببري تلقاوها 120. عندي تاني هاد لا كولور اللي جايه في الدوري. فوالا فيها دوطخ كولور بيان سور، انا هذا واش عندي. وعندنا هاد لا بواط اللي فيها نص كونتورينغ ونص هاد لا بودر، تقدروا ديروها سوا تحت عينيكم ولا تيتيزيوها كما تحطوها اون باز فوق عينكم قبل ما تابليكيو لو فار بوبيير. اذا هادوما لي بواط مونو. دوكا ندوزو لي باليت. عندنا هاد لا باليت نتاع زايلايتر تاع لا مارك ريفولوسيون، هادي فيها بلوزيور كولور. انا دوكا اللي عندي جايه كيما هكذا. فوالا كي تفتحوها تلقاو 3 كولور اللي رايحين لو بيج والكريم. فوالا عندنا بيج، عندنا هادي رايحه في الدوري، وكاين اللي رايحين في الغوزي، كاين اللي رايحين في المارون، كل وحده على حساب لابو ديالها. الداخل كيفاش تجي. فوالا هادي بين 200 250 تلقاوها، مي تستاهل خاطر علاش فيها بزاف عفايس لداخل. نون سولمون فيها هنا مرايه تنقص عليكم التعب، عندنا لا بروميير لين هنايا تكاموفليو بها لي سيرن، حاب يقول مور ما تابليكيو لونتي سيرن تاعكم تقدروا تفيكسيوها بهادوما كل وحده على حسب لا كولور تاع لي سيرن تاعها. هنا عندكم 3 كولور تاع كونتورينغ باردون، هنا كلير، هنايا ان بو بلو فونسي، وهنا عندنا لي زايلايتر يبان لكم 3 مي هما نو في الحقيقه كاين 4 خاطر هنا شوفوا راهم مقسمين على زوج. هنا عندكم في لو بلون، عندكم في الدوري، هنا رايح شغل البرونز سي با كوا، وهنايا كيف دوري ان بو بلو كلير. هنا يبان لكم بلون مي هو رايح في الدوري. شوفوا هاديه وجدت لكم بزاف
لا كاليتي تاعها بزاف شابه ايبر بيغمونتي. شفنا هذه فوالا. هاد لي باليت اللي حنوريهم لكم ديجا استعملتهم وقريب يخلصوا لي. بون الهيتا تاعهم شويه كارثيه مي حبيت انا نوريها لكم جوست بور افوار اون ايدي. بوتيتر كان اللي ما يعرفوهمش توجور ايفولوشن. هاد لا باليت تلقاوها 180 ولا 200 تا حتى 250. شوفوا فيها هنايا الكونتورين كاع يديك لي كولور، شوفوا من الكلير حتى الفونسي. وهنا عندنا 3 كولور تاع هايلايتر. بون هذا حفرته بزاف شباب، جاي بزاف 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 شباب. فوالا لا بيغمونطاسيون تاعها روعه. فوالا انا بور موا عروسه تحق هكا عفايس هكا دي باليت اللي فيهم بزاف عفايس على ضربات تشريهم على ضربه اخرى من تقعد تشري هكذا بالحاجه راح يسقموا لها اكثر. واحد دير بزاف معاها وقربت هكذا. شوفوا هذه شحال نستعملها في 4 شهور مازال ما خلصتليش بورطون نستعملها استعمال يومي. وعندنا هاد لا دوزيام باليت فيها لي بلوش وفيها هايلايتر كيف هذه نستعملها بريسك كل يوم. عندي واحد 3 لا 4 موا. شوفوا مازالها شغل جديده يشدوا خرج ديروا شويه هكا قطره لا بيغمونطاسيون تاعها تبان. فوالا فوالا هذه فيها 2 هايلايتر هذوما والاخرين كاع سيتي بلاش. كاين من اورانج غوز. الغوز فيها درجات كاين من الكلا حتى فونسي كل وحده على حسب لابو تاعها. كما قلت لكم هذه بين 200 250 ما تفوتش 250. اذا هذه هي الفيديو تاع اليوم. نتمنى ان تنال اعجابكم واذا عجبتكم ما تنسونيش بجيم وابوني. سلام.